البندوره يورو 29 عم. ولا يهمك. 4.5. اللي برا الكوسه ب 2 يورو. يلا. شلونك مهند؟ لا شي نايم. شو شو المدرسة؟ الأول ولا الثاني في المدرسة؟ لا الأخير. لا يا مهند، ليش؟ ما عم تدرس؟ نعم لا. عم تدرس؟ إيه. ايه لازم تكون الأول يا زلمة، شو هو الأخير؟ بهدلنا. دير بالك، دير بالك يا مهند، تروحنا ها. لازم الأول. مزبوط ولا لا؟ برتغال. قول برتغال، قول كلمة. هيك صورنا، صح ولا لا؟ خلصنا. هاي زيتون، اللي بده زيتون، وهي كوسة، وهذا عجور، اللي بده عجور.